تيقول لي لبسي شي حاجة تتبين، وتيعطيني شي زربيه ولا مانطا تنحكهم حانيه، تيصورني من اللور، تيحط داكشي في اليوتيوب باش يجبد الفلوس. معكم مريم، عندي 32 عام في عمري. حنا 4 ديال الخوت في الدار، 2 ديال خوتي ولاد كبر مني، وعندي اختي صغر مني، مزوجه شحال هادي، تزوجت صغيرة، ولكن انا باقا على الله، ما تيصدقش ليا الزواج، ما عرفتش علاش. المهم بقيت مع الوالدين، الوالد والوالدة ناس كبار وخاصهم اللي راعيهم. تنقول الحمد لله ملي ما جابش ليا الله في الزواج، انا مقابله الوالدين، ناخذ رضات الوالدين على الاقل. الوالدين كانوا على قد الحال، كانوا غير خوتي اللي تيصرفوا، كل واحد تيصيفط شوية باش تنعاونوا الوقت. ايوا ما نقول لكمش، عييت ما نقلب على الخدمة، وعييت ما نقلب في الشركات، وما خليت حتى بلاصة، ولكن ما لقيتش. بقينا صابرين هكذاك على الوضعية اللي حنا فيها، صابرين. دوك الفليسات اللي تيصيفطوا لنا خوتي تنقضيو بيهم، واخا كنا محاكين مع الوقت. بعض المرات ملي تيكون الوالد ولا الوالدة خاصهم الدواء تنقتصدوا بزاف في الماكلة، تنوليو ناكلو اللي كان، تنعديو باللي كان، زعما كنا مضرورين صراحة. خوتي داير اللي عليهم، حتى هما ما كانوش زعما لاباس عليهم، كانوا على قد الحال. بقيت بحال هكذاك حتى النهار اللي جات عندي صاحبتي فاطمة الزهراء. صاحبتي فاطمة الزهراء حتى هي باقا بلا زواج، عندها تقريبا دابا 33 عام. كانت بحالي حتى هي، عائلة فقيرة ما عندهمش، تتقلب وباغا تخدم وباغا تجيب الفلوس، المهم بطريقة حلال في اي حاجة. هي تخدم في الديور، وخدمت في الديور شحال من مرة، ولكن ما نكذبش عليكم انا ما كانش عندي داك الجهد ديال الخدمة ديال الديور، ما كنتش تنبغي. اما هي كانت تخدم في الديور وتتجيب الفلوس، زعما تتصوفي راسها. النهار اللي جات عندي لقاتني طالع ليا الزعاف، قالت لي مالك يا صاحبتي؟ قلت لها اختي شنو مالك يا صاحبتي؟ وتخيلي لا زواج لا سعد، انت تتشوفي حنا محاكن مع الوقت، الوالد عيان، الوالدة عيانه، دوك الفليسات اللي تيصيفطوا خوتي يا ربي تناكلوا بهم ونخلصوا بهم الموضوع، والو ما خاصك ديري حتى حاجة اخرى، لا حوايج لا بيجامه بحال الناس، لا خريجة هكا بحال الناس. وهي تقول لي شوفي غنصحك واحد النصيحة. قلت لها اختي نصحيني، غير قولي لي اي حاجة نديرها. قالت لي شوفي غديري واحد القناة على اليوتيوب. قلت لها ويلي كيفاش قناة على اليوتيوب؟ انا هاد اليوتيوب ما تنعرفوش، ما تنعرفش تندخل ليه، ما عنديش الوقت ليه كاع. ملي تنوض وانا في الشقة ديال الدار وتنبقى مقابله الوالد عيان ناعس في الفراش، الوالدة حتى هي فيها السكر وال tension والقلب، خاصك الدواء وتعبري ال tension، المهم النهار كله وانا واحله. قالت لي شوفي احسن حاجة الناس داروا لاباس. قلت لها ايوا كي غندير ليها، انت دايرة شي قناة؟ قالت لي راني يلاه فتحت قناة. قلت لها اختي وتيدخلوك شي فلوس؟ قالت لي باقا على الله. قلت لها ايوا كون كانوا بعدا غير تيدخلوك الفلوس والرزق مدفق تا كون نصحتيني، وانت ما تيدخلوك لا فلوس لا والو تتهضري. قالت لي شوفي القناة خاصك تصبري عليها، راه الناس صبروا ولاو دابا تيدخلوا الملايين. ايوا ما نكذبش عليكم اخوتي، ملي سمعت الملايين عينيا داروا. قلت لها ما تقوليش هاد الهضرة بصح. قالت لي والله اختي تا بصح. ايوا وشدت التليفون ديالها وبقات تتوريني، شوفي فلانه، شوفي فلتونه، هذه ما كان عندها حتى فين تسكن، هذه ما كانش عندها حتى ما تلبس، شوفي كي ولاو الطوموبيلات، الديور، الفيلات، القهاوي، الخلا المخلي. عرفتو فرحت. قالت لي شوفي ما عندك ما ديري، اللي طيبتيها صوريها. قلت لها ويلي باش غنصور؟ قالت لي بتليفونك. قلت لها ويلي على التليفون ديالي تا هذا يصور؟ قلت لها راه حالته. قالت لي شوفي غتصوري وغتبداي غير بشوية بشوية، الناس راه بداو بوالو. قلت لها واخا التليفون غنبدا غير بشوية بشوية. ايوا قلت لها اختي اش غنصور؟ على زين الماكلة اللي تنطيب. قلت لها با تيضرب غا الصوبه، امي تتاكل غا المسوس حالته، وانا تنعدي غا باش ما كان تناخذ من عندها ومن عنده تنتغدى. قلت لها دخلت عليك بالله هذه هي الماكلة اللي غيتفرجوا فيها الناس. قالت لي شوفي راه انت وزهرك، راه الا بغى ربي يوقف معاك راه بهذا الشيء غادي تطلعي. ايوا خوتي ما نكذبش عليكم، عرفتو حسيت براسي ديك العشية انني غنولي مليونيره. وقلت قلت لها دابا كي غندير؟ قالت لي انا غنفتح لك واحد القناة وانتيا غتبقاي تصوري. قلت لها ويلي يا اختي على زينتك وزينتنا، شوفي حالتها. قالت لي شوفي الناس راه كانوا تيصوروا غا في الارض تيطيبوا وراهم ولاو بخير. المهم منين ما جيتها تتجيني حتى هي. قنعاتني يا خوتي، قنعاتني. و surtout ان الزلطه ضرباني حتى العظم، كيفاش غندير حتى ما نتقنعش؟ صافي قلت لها اختي ديري اللي بغيتي، صاوبي القناة ولا بنيها ولا قاديها، انا ما تنعرف والو في هذا الشيء اللي درتيها بسم الله. دابا انا قولي لي اشنو غندير؟ قالت لي بلاتي نصاوب لك بعد القناة وبداي اليوم ما تفلتيهش، اليوم بداي تصوري الفيديوهات. طيبتي الغدا؟ قلت لها اختي باقن على الله. قالت لي اليوم غتصوري الغدا. قلت لها صافي. ويلي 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 على زين كوزينتي، حالتها كلها مدقدقه وكلها مقشره، ما خلات والو من الكوزينة ديال شوميسه. اما الماعن حالتهم تيعقلوا على جد النمل، البرمة بلا كسكاس، الكسكاس بلا برمه، الطنجره بلا قفاله، القفاله بلا طنجره. اش غنقول لكم، كارثة وصافي. وقال لك صوري الفيديوهات. ايوا صافي، غير صاوبت ليا ديك القناة وبديت انا تنصور. اول ما بديت به داك الغدا حالته، نقيت ديك الخضيره ودرتها في واحد الكاسرونه كلها جنابها محروقين، وصورت داكشي اللي كتب الله. ما تنعرفش نصور، وقفت غا واحد القرعة وتكيت عليها التليفون كما وراتني صاحبتي، وخليت داكشي تيصور. بعدا قلتها لامي، قلت لها شوفي انا راه غنفتح واحد القناة. قالت لي كي دايرة هاد القناة اللي غتفتحي، شنو هادي، واش غتكريها واش؟ قلت لها امي انا غنفتح قناة في التليفون، شتي اللي كنت نبقاو نتفرجوا فيهم في التليفون انا غنولي بحالهم. قالت لي يا ويلي تيا غيبقاو يشوفوك الناس كاملين. قلت لها غا سكتي، تي راه اللي طيبناه غيشوفوها الناس، هادي كنا تنديرو ماكلتنا وكلشي لينا مستور، غتفضحينا مع الناس ومع الجيران. عرفتي لا ساقلك باك الخبار راه جا ما سكتو. قلت لها امي باش غيسيقوا الخبار من غير لا ما قلتيها له نتيا، ها بيني وبينك. دابا شوفي ملي انا غنحط الفيديو غتحطوا ليا فاطمة الزهراء، عاد تشوفيه كامل وغادي تشدي هاد الصبيع هذا وتبركي عليه، بس زعما راه الفيديو عجبك. قالت لي صافي. قالت لي وشنو غتاخدي من هادشي اللي غديري؟ قلت لها امي والفلوس، الفلوس غيبقاو يتلاحوا علينا من بحال الشتا. ايوا ما نكذبش عليكم حتى امي طمعات، سحبت ليها بصح. قالت لي وسيري قضي الغرض، ما هو على الماكلة تصوريها اقضي الغرض، ها هو باك عندك يسيق الخبار. ايوا وبديت تنصور كما قلت لكم، صورت داك الفيديو شي معوج شي واقف. ايوا وحطيت داك الفيديو، حطاتو ليا فاطمة الزهراء صاحبتي. ايوا ملي حطاتو بقيت تنقول صافي الصباح يمكن غنشد الفلوس، انا ما عارفه والو في هادشي ديال اليوتيوب، ما عارفه حتى حاجة. بقيت تنقلب، تتقول لي انت ها فين غتشوفي الناس اللي غيشوفوك، ها فين غتشوفي الناس اللي غيقولوا لك هادشي زوين، ها فين غتشوفي الناس اللي غيكتبوا لك التعاليق ويقولوا لك تبارك الله عليك هادشي واعر، هادشي عرفتو. صافي حطيت ديك الفيديو، نط في الصباح لقيت 3 د الناس اللي شايفينه، انا وامي وفاطمة الزهراء، وجوج الناس اللي دايرين ليا زوين بداك الصبيع. بقيت تنقول ويلي احنا 3، علاش كاين غير جوج؟ لقيت امي تغالطوا لي هادوك الصبيعات، دارت زعما راه ما في يدكش، شوف على من معوله. المهم بديت ندير الفيديو الاول، الفيديو الثاني، الفيديو الثالث، 10، 20، 30، والو يا خوتي. وتقولوا الناس وعماو ما بقاوش يشوفوا. 3 د الناس كما قلت لكم، 3 د الناس، انا وفاطمة الزهراء والوالدة. عييت بقيت تنقول اميمتي فين هما هاد الفلوس، وشكون اللي غيصيفط ليا هاد الفلوس؟ والفيديو ما تيشوفو حتى واحد. تتقول لي فاطمة الزهراء شوفي ها صبري، الناس راه ما كان تيتشاف ليهم كاع الفيديو، ولاو دابا فين وفين. ايوا ما المدة وليت تنفهم شوية في داك اليوتيوب، على الاقل تنتفرج وتنعرف الناس انهم تجيهم المشاهدات كثيرة، راهم لاباس عليهم. بقيت نشوف وتنقلب في الليل في اليوتيوب، تنقلب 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 في دوك الفيديوهات اللي تيطلعوا بالزربه، حتى طاحت عينيا على شي فيديوهات اخوتي ديال روتيني اليومي والمشاهدات مفرقعه، وهو يلعب ليا الشيطان في راسي. قلت اجيه علاش تا انا ما نديرش بحال هكا، وهادو راه ما تيشوفهم حد، تيحطوا داكشي وتطلع المشاهدة وتيشدوا الفلوس. اش غندير؟ حتى انا نطلع الزربيه للسطح، ما كاين حتى واحد في السطح. انا والله ما ضربتش حسبه، الله اخوتي ما ضربتلوش حسبه، وامي وبا راه ما تيطلعوا لا للسطح لا والو. حدانا واحد الجيران لاصقين علينا، حتى هما ناس كبار ولادهم في برا، والجهة الاخرى حدانا غا واحد البقعة خاوية ما كاينش اللي غيشوفني. ايوا صافي، هزيت لك الزريبيه وهزيت لك الصابون وهزيت لك الشيته وطلعت ولبست واحد البيجامه شوية مفضوحه وبديت حانيه وتنحك والتليفون تيسجل. في الاول ترددت، قلت ناري كي غندير نحط هاد الفيديو، راه هادشي حرام. ولكن الشيطان كما قلت لكم لعب ليا على مخي، ولا تيقول لي الفلوس كاين غير في هادشي. عيطت على فاطمة الزهراء قلت لها اختي راه غنحط واحد الفيديو. في الاول قالت لي شوفي هادشي اللي تديري راه خطير، ودي راه الفلوس ساهلين باش يجيو، ولكن راه المصدر راه حرام. قلت لها تتياش من حرام. صافي كملت داك الفيديو قاديته، ديك الساعة انا وليت نعرف نلوح الفيديوهات راسي. لحت الفيديو، ملي حطيت الفيديو اخوتي تصوروا ما جات فين تلحق نص ساعة حتى لقيت 20,000 مشاهده في نص ساعة. صافي طمعت، بقيت تنقول ما غنحيدوش. ايوا جات عندي فاطمة الزهراء قالت لي اش هادشي؟ قلت لها اختي هادشي اللي كاين، الزلطه راه ضربت فيا، صافي خليني نتمعش، صافي غا ميكي عليا وخليني. صراحة هي ما بغاتش، قالت لي هادشي اللي تديري راه خطير، لا مع الله ولا مع العبد. قلت ليها ما سوقكش، غندير عا واحد 10 د الفيديوهات وغنحبس. ولكن فيديو تيجرني الفيديو تيجرني الفيديو تيجرني الفيديو، حتى النهار اللي لقيت في التعاليق كاتب ليا واحد تبارك الله على بنت بو المحجوب. عرفتو تزنزلت، بقيت نقول ويلي شكون اللي عرف سميه با. عيطت على فاطمة الزهراء قلت لها عتقي واش انت اللي كتبتي ليها التعليق؟ قالت لي لا اختي انا اصلا كاع ما تندخل الفيديوهات ديالك، ملي تنشوفهم تيبقى فيا الحال. ودارت فيديو اخر وجاني نفس التعليق، بقيت تنقول ويلي شكون هذا اللي تيعرف السمية ديال الوالد. ايوا في الاول بقيت مرونة ولكن نسيت. دابا المشكل الوحيد اللي ولا عندي هي ان امي ما خاصهاش تشوف الفيديوهات ديالي. عيطت لصاحبتي فاطمة الزهراء قلت ليها ديري لي اي حل، قالت لي واخا انا غنجي اكراما لخالتي باش ما تشوفش هاد الفضيحة هادي، غادي نبلوكيها ما غتبقاش تدخل القناة ديالك بالمرة. تخيلوا داك الشهر تفعلت ليا القناة، والشهر الاخر ربحت الفلوس والفلوس صحاح، ولكن فلوس الحرام ناري شحال صعيبة. انا تنطيب براد ديال اتاي بحال العادة، ما عرفتش كيفاش البراد دفق عليا، صلخ ليا فخدي كامل، دوك الفليسات كاملين دوزتهم غير في السبيطارات، بحال اللي تقولوا ربي عاقبني. الاول كنت نقول هذا الذنوب ديال هذا الشيء اللي تندير، ولكني من بعد النفس الطماعه والشيطان تحاماو عليا، وبدا راسي تيقول لي اودي حمدي الله اللي لقيتي فلوس اليوتيوب، هاد البراد كان مكتاب عليه غيدفق عليك، حمدي الله اللي لقيتي فليسات بعدا باش داويتي راسك. ما نكذبش عليكم اخوتي، هيمن عليا الشيطان ولد الحرام، ونفسي حتى هي كانت مستسلمه وباغا اللي هيمن عليها. شنقول لكم، بقيت غاده في الحرام مازال حتى النهار اللي لقيت نفس التعليق مكتوب ليا بنفس الهضرة، بحال اللي تيعرفني. شتي هذا اللي داير ليا التعليق تيعرفني. صافي تماك تزعزعت. في الاول قلت يمكن غير صدفة، ولكن في التالي بقى تيقول شي هضره تيعرفني 100%. صافي حبست الفيديوهات وحبست كل شيء، ما بقيتش نديرهم. خفت، بقيت تنقول هذا ياك ما شي واحد في خوتي، ياك ما شي واحد في ولاد خالتي، ياك ما شي واحد تيعرفني. المهم ضغط، ولكني الطمع والشيطان ما خلاونيش نرجع اللور ونتوب. بقيت زايدة في هذا الحرام، ما بغيتش نحبس. فيديو على فيديو، كل مرة تنزيد نطور من راسي. كاع الغطا ديالنا صبنتو، كاع الزرابي اللي تنكسابو في الدار صبنتهم. غا تنطلع الزربيه ونفرشها ونكب عليها التيد ونبدا نحك، حك يا ما تحك، حك يا ما تحك، وعاطيه بظهري للتليفون وهو تيصور. كاين حتى واحد وتقولوا شي واحد اللي غيشوفني. وهكذاك حلحت الفيديو، تحط ليا نفس التعليق، وهاد المرة زايد شوية. هذا اللي تيصيفط ليا التعليق تيعرفني 100%. صافي زنزني، بقيت تنقول كحالت عليا. ولكن كيفاش؟ شكون هذا اللي غيعرفني انا دايرة هادشي؟ غير صاحبتي فاطمة الزهراء، ما كاينش شي واحد اللي عارفني. وفاطمة الزهراء بحال الروح ديالي، ما يمكنش تبيعني ولا تقولها لشي واحد. صافي تماك دخل معايا الماضي، حبست القناة وقلت خليني نشوف شنو هاد المصيبة اللي تابعاني. صافي بقيت حابسه القناة واحد المدة ديال سيمانه تقريبا. انا راه كنت نحط كل نهار فيديو، داكشي علاش كانوا تيجيوني الفلوس بزاف. واحد النهار انا خارجه نتقدى حانيه راسي، حتى تلاقيت واحد ولد دربنا. هاد ولد دربنا ملقبينو بالسردي، نعرفكم عليه بعدا. اكبر شمكار في الدرب. علاش مسمينو السردي؟ حيت كان تيذبح الحواله ديال العيد، وتيقول لهم انا نذبح غير السردي، ما نذبحش شي نوع اخر ديال الحواله. وسبحان الله غير تيكمل العيد وباقي عنده الجنويه في يدو ديال الذبيحة، تينوض بها هلاله وتيدخل الحبس. تيبقى 6 شهور 8 شهور، بعد المرات حتى يلحق العيد الاخر، عاد تيجي شي عفو وتيخرج. كان اكبر شمكار، الصقع، كلشي تيخاف منه. صافي وقفني، عمرو ما هضر معايا. قال لي السلام عليكم، قلت له السلام اخويا، ياك لاباس؟ قال لي لا ما كاين حتى مشكل والو، بس غير شفتك ما بقيتيش تحطي الفيديوهات. ناري عرفتو يا خوتي شنو طرا ليا ديك الساعة. عرفتو بانه هو اللي تيكتب ليا التعليق. قلت له انا فيديوهات بغيت ننكر زعما. قال لي شوفي بلا ما تبقاي ديري معايا ديك العياقه وداكشي ديال البنات وهذا، جيني من الاخر، علاش حبستي الفيديوهات؟ قلت له خويا راه ما عرفت حتى فيديوهات. قال لي صافي انا غنمشي عند با المحجوب هو اللي يقول لك الفيديوهات اين هما. قلت له العار، ناري يا خويا شو وصلنا عند باك المحجوب؟ ايوا قال لي هكا بغيتك دابا تلقينا الفراجه، علاش حبستي القناة؟ قلت له خويا باش عرفتيني انايا وفين شتيني وكي درتي؟ قال لي ساهله، انا قال لي كنت خدام عند جاركم، تنحيد له شي حجر من السطح، حيت هو جارنا يلاه كان بنى واحد البيت في السطح وما عنده حتى واحد. انا قلت لكم جارنا راه عنده وليداتو في برا، وكلف هاد السردي هاد خينا هذا هو اللي يجي يحيد له داك الحجار وديك الرملة اللي شاطات وبالصدفه سمع يمكن الهضرة في السطح ديالنا، اولا بغى غيبرقق اولا بغى غيطل كاع الله تكون شي حاجة يسرقها من بعد. ولقاني انا تنصبن في الزربيه ودايره التليفون وتنصور، وباش عرف سميه القناة ديالي بقى حاضيني تا كملت. وقلت للناس اللي مشتركين معايا في القناة نبغيكم تضامنوا معايا في القناة ديالكم، وقلت السمية ديال القناة، وهو مشى لقاها وبدا يصيفط ليا في التعاليق. تصيدت واحد التصيده ما نقول لكمش يا خوتي كيفاش دايرة، بحال اللي ربي عاقبني ملي بديت هاد اليوتيوب وربي تيعاقبني وانا كاع ما حاسه، سحبت ليا غير صدفة. كنت يلاه شديت الفلوس الاولين خسرتهم على ديك الحرقة اللي تحرقت بالبراد، والفلوس الثانيين كنت يلاه غادي نشدهم، وهو يظهر لي هاد خينا هذا، هاد الشمكار الصردي. صافي شدني قال لي شوفي بلا ما ندير لك الشوهه مع باك ومع امك ومع العائلة ومع خوتك، لاني انا غير سمعت خوتي بقيت نقولها العار اخويا، اللي بغيتيها نعطيك الفلوس، اللي بغيتيه اللي بغيتيه. انا سحبت ليا غيبغي غير واحد التدويره وغيمشي في حاله، ولكن السيد فكر بعيد، قال لي تصنتي ليا بنت الناس، انا ما بغيت لا فلوس لا والو، انا بغيتك انتي والقناة ديالك. انا ضغطت بقيت نقول له كيفاش انا والقناة ديالي؟ قال لي سيري دابا قضي شغلك، وغدا غنديرو قهيوه انا وياك ونهضروا على هذا المشروع اللي غنديرو. عرفتوا ديك الليلة يا خوتي ما دانيش النعاس، فقت على الصباح بقيت غتنخمم اش باغي هذا، اش غيقول ليا، اش من plan هذا غيحط عليا، مع من طحت ما اكبر شمكار، وكنت غير دزت من حداه تنتخلع، تا وليت غندير انا وياه قال لك مشروع. ايوا صافي الحق الوقت ومشيت عنده، تلاقيت معاه في القهوة، قلت له خويا شنو كاين، بغيت زعما نهزو ونطلقو، قلت له راه ما كاين لا قناة لا والو، راه واخا داكشي اللي تتشوف راه ما كاينش، راه غنحيدها غنمحيها. قال لي ومحيها، شنو المشكل، الفيديوهات راه كلهم هازهم، غنفرقهم على عائلتك كاملة وعلى خوتك. صافي تماك فين زيرني، قلت له انا ما تنبانش بوجهي اصلا. قال لي هضرتك والسطح ديالكم والزريبيات والغطاو، قال لي واش انتي غتخفاي على خوتك ولا؟ صافي يا خوتي استسلمت، قلت له شنو بغيتي؟ قال لي ها دابا انتي ظريفة وزوينه، غادي تبقاي ديري ليا هاد الفيديوهات وغنفرقوا بالنص. قلت له علاش انت اش غدير باش نفرق انا معاك بالنص؟ قال لي انا غنسكت ما غنقولهاش لتريكتك ولعائلتك ولخوتك. عرفتو ملي تيبرك ليا على ديك خوتك تتشدني القفقافه. ايوا خوتي من داك النهار وانا تندير الفيديوهات وهو تيشد الفلوس، ما بقى لا يقسم معايا لا والو. ايوا السيد دار لاباس على ظهري، ولا تيقول لي شوفي كل نهار غتحطي جوج ديال الفيديوهات، اللي قالها ليا تنديرها حيت مزيرني ما عندي ما ندير. وعاد من بعد ملي دخلوه الفلوس ديال القناة ناض كرا الدار وفرشها، ولا تيقول لي في هاد الدار فين تجي ديري الروتين اليومي بعيد على داركم وعلى اي بلاصة. وفعلا اخوتي وليت نمشي لديك الدار وتنقي ندير فيها الروتين، وهو تيصورني وتيحط في الفيديوهات، شبع فلوس. تصوروا انا كان تيعطيني 20,000 ريال، تيقول لي باش تمشي للحمام وتمشي للكوافوره وتقادي راسك. هذيك 20 كنت نهزها وتنعطيها للوالده باش نسكتهم، حيت انا النهار كله وانا خارجه لديك الدار تندير الروتين. كي غندير تنقول لهم راني خدامه، هاد 20 باش تعاونوا في المصروف، والشي الاخر راه تنخليها ميمتي ليا تا انا لدواير الزمان. وكانت مسكينه متيقاني، وكلتهم الحرام بعد ما هما وكلوني الحلال، انا دابا غطستهم في الحرام بلا ما يعيقوا. ندمت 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 وبغيت نتوب، وشكون اللي خلاك؟ وقت ما تنقول له عافاك بركة راك شبعتي فلوس وراك درتي لاباس، تيقول لي شوفي اما ديري داكشي اللي تنقول لك اما غنقولها لخوتك ولا من الجمني، ما عندي كي ندير. ولكن ربي كبير، ملي شبع فلوس ولا السيد مفرعن. واحد النهار كان خارج وكانت واحد المضاربة ودخل هو يفك، ما تجي فيه غير واحد البونيه، جات تيجري للدار، هذيك الدار اللي تنديرو فيها روتيني، وهز واحد الجنوي قدها قداش ديالو كان حاطها تما، حيت هو كيما قلت لكم راه غير شمكار. انا ملي شفتو هز الجنويه فرحت، قلت يا ربي حبيبي يتقاتل غيضربوه هو ونتهنى. ساعة بالعكس اضرب واحد الدري، وكي ديما ضربوه بعام ونص ديال الحبس. فرحت واحد الفرحة ما تتصورش على البال. واخا هو ملي هرب في الاول قال لي شوفي انا الحبس غاديلو، ولكن انتي الا حبستي القناة راه غنمشي له مؤبد. خلعني، بقيت تنقول ناري هذا واش باغي يقتلني ولا شنو، وسمع يزعزعني. صافي تشد ودخل ديك العام ونص ديال الحبس وخلاني انايا ديك الساعة بقيت تنفكر، قلت خاصني ضروري ندير شي حل. بقيت تنتصل بالناس اللي تيشرحوا في اليوتيوب والناس اللي تيعرفوا، وطرحت عليهم بزاف، الله يجازيهم بخير اللي طرحت عليهم المشكل ديالي كيفاش غندير نتخلص من هاد خينا هذا. وساكن بقيت فيهم وقدروني ووقفوا معايا. وواحد السيد الله يعمر له الدار عنده قناة، وهو دابا الا سمع هاد القصة ديالي غيعرف راسو شكون هو. وقف معايا واحد الوقفة ديال الرجال وحيد ليا ديك القناة بصفة نهائية، حيت انا ما كنت نعرف ندير لا قناة ما نحيد قناة، وما قدرتش نعطيها لشي حد ويطالع ليا عليها. داكشي علاش قلت نشوف شي واحد موثوق فيه، وفعلا طحت في الشخص المناسب. حيد ليا مسكين القناة كاملة ودار معايا بزاف ديال الاجراءات، وقال لي دابا الا بقاو عنده الفيديوهات الاخرين ماشي مشكل، على الاقل حيدتي هاد القناة باش ما يبقاش يستغلك فيها. وقال لي مسكين يقدر انه يكون كاذب عليك، ما عندوش دوك الفيديوهات ويقدروا يضيعوا ليه مع الوقت، راه عام ونص ماشي سهلة اللي غيبقى تماك في الحبس. المهم حسيت بالاطمئنان، والله يجازيه بخير والله يكثر من مثايلو يا رب. صافي ودابا الحمد لله انا بخير، وتنتوب لله وتنطلب ديما يا ربي تسامح ليا على هادشي اللي درت. غلطه درتها صغيرة ورطتني في غلطه كبيرة ورطتني في ذنب كبير، الله يغفر ليا والله يسمح ليا. وإلا خرج هو وهددني مازال بدوك الفيديوهات انا مستعدة باش نقول ليه وريهم لاي واحد، ما عندي حتى مشكل. المهم انني تبت لله، تنتمنى الله اللي يسمح ليا. اما الناس خوتي ولا با ولا امي غيغضبوا واحد الفترة وغيسمحوا ليا، المهم عندي هو الله يسمح ليا ويغفر ليا هاد الذنب اللي درت. وهكذا تكملت قصتي مع روتيني اليومي. الله يسمح ليا ويغفر ليا ويغفر لاي وحده دايرة روتيني اليومي، ويوقدها ربي ويفيقها بالعيب ديالها وبالذنب ديالها قبل ما يفوت الفوت. وإلا عجبتكم القصة وتعاطفتوا معها ما تنساوش تدعموا القناة ديالنا بالاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والى اللقاء في قصة واحدة اخرى ان شاء الله.